أغياد، نشفت لي دمي. ها موعد طيارتي بعد ساعتين، شو مشان بعدين؟ ما في أبسط منها، بتروح وبتبعت ورا أختي أم مريم شي سنة سنتين ثلاثة جولة سياحية، وبس قل لك أنا رجع بترجع. بهالوقت تبعت لي مصاري لحتى لمع لك اسم جمعية الرحمة الخيرية المدعومة والمنشأة من صاحبها رجل الأعمال الوطني هيثم ربيعة. الشعب عنا إذا بتاكل البيضة وبترمي له التأشيرة بيستكتر بخيرك وببوس إيدك وش وقفا، وبعد كم سنة بترجع وبتكون ضارب العالم مني إنه رجل الأعمال الوطني ما رضي إلا ليرجع على هي البلد ضمن الظروف الصعبة ويحط كل مصاريف فيها. شلوني معك؟ ابن حرام، بعرف شو بدك.